بقول لك يا زميلي تيجي نتصور يا عم نتصور هنا مع يا لا يا معاذ يا عم تعالى يا عم نتصور صور انا عايز اعمل ايديت يا عم اقسم بالله يا معاذ عشان كده خايف امشي معاك ما بحبش امشي معاك يا عم معلش تعالى خد صور انا عارف انت عايز تعمل صور ايديت يا عم يلا اعرف ازاي بقى قول لي مش كده يا عم يا معاذ ما تزعليش يا معاذ البيت ام دي شغلانه يا عم يعني كده ايوه كده كده بلاد ايه ده بلاد